محاطة بأشجار العرعر والدلب، وعلى ضفاف النهر تقبع قرية زغرين التي تتوسط وادي قنديل وبلوران والسرسكية ببساطة متنزهاتها وجمال طبيعتها، لتشكل لوحة فنية تمتع الزائرين. حبينا نجي هون زغرين، نهر زغرين، نتفرج كذا، الطبيعة كتير حلوة، انبسطنا كتير والله. والله نحن جايين من الشام، من دمشق القديمة، جايين على كواخ الخشبية تبع وادي قنديل، وجايين لهون على زغرين، منطقة كتير كتير حلوة. بطلب من كل العالم اللي حابين يجوا لهون للمنطقة، طبيعة حلوة كتير كتير. طبيعة حلوة وناسها طيبة. جينا نغير شكل شوي عن البحر، وجينا نشوف الخضار ونشوف النهر، إنه هيك تغيير الجو يعني. جاي لهون أنا وعائلتي هون على الاستراحة، في النهر، أجواء كتير حلوة، شجر كتير حلو، طبيعة، هواء نظيف، بننبسط، في مراجيح، في كراسي بالمي وقعدات بالمي، هدول أكتر شيء ممكن الواحد يحبهم. نحن جايين من الشام، جايين لهون، قالوا لنا في منطقة حلوة اسمها زغرين، وجينا نتفرج عليها، وهي منطقة كتير حلوة وخضارة حلو والجو فيها كتير حلو. طوبي هون أحسن، الوضع أحلى من حتى من البحر، من أي مكان تاني، من الجبل. هون يعني مثل الجبل، قريب على الجبل. مناخ حلو، أسعار رخيصة. بحب اجي دايما لهون بالصيف، انبسط انا وعائلتي. هون كتير القعدة حلوة، شجر في. احنا جايين من الشام، من ضاحية السيا، نزلنا لهون على وادي قنديل، قعدنا بالاكواخ على البحر، وهلا جايين على الغداء لهون على زغرين، قاعدة على البحيرة وفي الأشجار والطبيعة والنهر، قعدة كتير حلوة. المنطقة هون جميلة، شجر، نهر، طبيعة رائعة، شعبية، الكلف بسيطة بالنسبة للمدينة. أو إنه الجو كتير حلو، وأحلى شيء إنه الشجر كتير عالي، وبيت الشجرة كمان هذا أكتر شيء عجبني. الطبيعة هون حلوة يعني ومريحة للنفس، وإنه مكان مريح يعني. بحب أجي لهون لأنه في قعدات بالمي وبننبسط كتير وفي ألعاب. سحر المشهد مع المناخ المعتدل يجعل متنزهات زغرين الشعبية مكانا للاسترخاء لقاصديها، بعيدا عن صخب المدينة وضجيجها.